بداية سأقدم ورقة أرى على أن عنوانها مهم، وهو الذي يحتاج المؤمن خصوصا عنصر الشباب لمعرفته. والسبب الذي يدعو أن أطرح مثل هذه الورقة هو الطرح المتكرر والمفصل اليومي، بحيث أن هذا العنوان الذي سأتناوله فرض نفسه علي، فأحببت وأنا أستجيب لدعوتكم المباركة في المشاركة في هذه الفعاليات الطيبة أن أجعل ورقتي تحت هذا العنوان. أصبح موضوع الإمام المهدي عليه السلام بكل تفاصيله موضوعا يطرح يوميا، خصوصا مع انتشار القنوات الفضائية المسلمة الشيعية. وعلى أثر هذا يأتي السؤال كثيرا، خصوصا من عنصر الشباب أيضا، وهو يستمع إلى التفاصيل الكثيرة وجزئيات الجزئيات في هذه العقيدة، فيثير هذا السؤال: هل يجب علي أن أؤمن بكل هذا الذي يقال من تفاصيل؟ وما هو الواجب علي أنا كاثنى عشري مؤمن مسلم 12، ما هو المقدار الواجب علي الذي تبرأ به ذمتي أكون أمام الله أنا معتقد بالإمام المهدي عليه السلام؟ ما هو المقدار الذي يجب علي أن أعتقد فيه؟ هذه التفاصيل من مكان وزمان وعدد وكيفيات، ويوميا حينما تفتح القنوات الفضائية تستمع إلى أمور غريبة وأسماء، وكأن هذا الذي يقرأ كأنه يشاهد عصر الظهور ويشاهد المهدي، والأسماء تتحرك أمامه من منطقة إلى منطقة. هل يجب علي أن أؤمن بهذا إلى هذا الحد، إلى هذه التفاصيل أم لا؟ مكان الظهور والعدد والأمارات القبلية وكيفية الظهور وكيف سيسيطر على العالم وكيف سيسير الجيوش وما إلى ذلك من الأمور التي أكثرها مبني على روايات ضعيفة غير محققة. إذن الآن أنا أثرت أمامكم شيء لابد أن أجيب عليه، وهو ما هو النصاب الذي يجب علي أن أعتقد فيه في الإمام المهدي عليه السلام. وهي ورقة علمية، وأنتم طلبة جامعة وفوق ذلك، فالأوراق العلمية عادة لها أسلوبها الذي فيه البدء بعرض المفردات وتناول المصطلحات، ثم بعد ذلك ندخل في الموضوع. فيمكن أن أتجاوز النصف ساعة المحددة للتقديم لما أرى فيه من أهمية لهذه الورقة والموضوع. بعد ذلك ممكن أن نتبادل المسائل ونستمع إلى إثاراتكم وإلى مسائلكم، وإن شاء الله أوفق في الإجابة على كثير منها. النصاب الواجب اعتقاده في العقيدة المهدوية، هذا هو عنوان الورقة. ما معنى النصاب؟ أنت بدأت الورقة بكلمة تحتاج إلى توضيح. ما معنى نصاب؟ النصاب في اللغة العربية إذا راجعت أي قاموس لغة عربية كالمنجد مثلا سهل ويسير في الوصول إلى معاني الكلمات من خلاله، المنجد في اللغة، سنجد على أن النصاب هو أول كل شيء. أول كل شيء يسمى نصاب. الحد الأدنى من كل شيء يسمى نصاب. المقدار الذي يجب به الشيء يسمى نصاب. وعليه أنتم من خلال المدرسة ومن خلال الدروس الدينية التي تحضرونها في مآتمنا الشريفة وفي مساجدنا المباركة مرت عليكم نصاب الزكاة. ما معنى نصاب؟ يعني متى
تجب الزكاة؟ متى أصل إلى الحد الذي يجب فيه علي الزكاة؟ هذا مصطلح النصاب مر حتى في القانون، من يعمل في نادي أو في جمعية أو كذا يتعرض لمثل هذا المصطلح. اليوم نعقد جلسة أو ما نعقد جلسة، النصاب القانوني موجود أو لا، يعني الحد الأدنى الذي يمكن به أن نعقد الجلسة، وعليه تكون كل الأمور المطروحة بعد ذلك قانونية ودستورية وما إلى ذلك من الأمور التي يسلم بها بعد ذلك المنتسبون لهذه المؤسسة. في الفقه لدينا أيضا معنى نصاب وأنصبة. في باب الزكاة أيضا الذهب والفضة كم النصاب؟ وفي الغلات الأربع متى أبدأ التزكية؟ متى أبدأ الزكاة في مثلا الغلات الأربع أو في الأنعام الثلاثة؟ هل كل من يملك حيوان حتى لو 1 أو 5 يزكي هذه الحيوانات، أم أن لها نصاب؟ يعني أبدأ ثم بعد ذلك يرتفع العدد فيكون نصاب ثاني ونصاب ثالث. من كل هذا نريد أن نقول حتى في الجانب العقائدي، مو فقط في الجانب الفقهي في نصاب، ولا في الجانب القانوني أيضا في نصاب، حتى في الجانب العقائدي في نصاب. يعني هناك حد إذا وصلت إليه برئت ذمتك وأصبحت مؤمنا. التفاصيل هل يجب علي أن أؤمن بها أم لا؟ تلك مسألة ثانية. هل يجب على العلماء وعلى المحققين أن يبحثوا في تفاصيل التفاصيل؟ إن كان بالإمكان أن نصل إلى شيء من ذلك فبها، وإلا يكتفي المؤمن بالمقدار الذي يجب عليه أن يعتقد به، وتبرأ ذمته ويكون إمامي 12 لا يحاسب على أنه أفرط أو قصر في هذه العقيدة. العقيدة أو النصاب العقائدي، حتى مسألة التوحيد الذي يقوم عليه الكون، وهو الأصل الأول من أصول الدين عند المسلمين، له نصاب. يعني ما هو الحد الذي أنا يقال لي أني مؤمن موحد لله سبحانه وتعالى؟ أؤمن في التوحيد في ذاته، التوحيد في الخالقية، التوحيد في الأفعال، التوحيد في الحاكمية. يعني كل واحد له تعريف. أنا لابد أن أتهيأ على معنى التوحيد من خلال هذه الخطوط العريضة. بعد ذلك لا يجب علي أن أخوض في التفاصيل التي قد لا أصل إلى جواب ولا معنى لأن أخوض فيها، لأنه لا أستفيد من كثير من الأمور التي لا يجب علي أن أعتقد فيها. المشكلة أنه في بعض الأحيان يتعب بعض العلماء وبعض المحققين أنفسهم فيبحثوا في مسائل لا يجب الاعتقاد بها. يعني مثلا على سبيل المثال، أيهم أفضل، الأنبياء أم أئمة أهل البيت؟ أيهم أفضل؟ هذا لا يجب الاعتقاد به. هذا أمر لا يجب أن يعتقد الإنسان أن أئمة أهل البيت أفضل من الأنبياء أم أن الأنبياء أفضل من أئمة أهل البيت. مو واجب أن نعتقد بهذا الشيء، وعليه لا معنى لأن نتيه في هذه نسبر أغوار هذا الموضوع من أجل أن نصل إلى شيء ليس له دليل. ما في دليل يعتمد عليه أن هذا أفضل، ولا أستفيد منه أنا في حياتي العملية وفي اعتقادي. أن يجب علي في مسألة الأنبياء أن أعتقد بكذا، ويجب علي في مسألة أئمة أهل البيت أن أعتقد بكذا. بعد أيهم أفضل؟ مو واجب علي أن أعتقد أن لابد أن أصل إلى أن هذا أفضل من هذا أو العكس. وهكذا في كثير من المسائل تختلط الأوراق ونتيه نبتعد قليل ونبدأ نبتعد في مسائل جزئية
لا علاقة للعقيدة بها. هذا مثل اللي يبحث في من هو أشجع إنسان في الجاهلية، هل هو فلان أم فلان؟ ماذا يستفيد الناس لو أنت خرجت بهذه النتيجة؟ لا أحد يستفيد، يعني ما في ثمرة علمية وعملية من جراء الوصول إلى بعض المسائل التي لا يجب الاعتقاد بها. إذن موضوع الإمام المهدي عقيدة ثابتة عند المسلمين بشكل معين، وعند الشيعة بشكل معين أكثر تفصيلا ودقة. أنا أسأل السؤال: ماذا يجب علي أن أعتقد في موضوع الإمام المهدي؟ زين، إحنا كيف نحدد النصاب؟ مرة الشرع المقدس يأتي ويحدد النصاب في الفقه ويقول: إذا ملك إنسان 5 إبل بشرائط معينة وجب عليه أن يبدأ الزكاة، وإذا بلغ الذهب المسكوك بسكة المعاملة عنده 20 دينارا وجب عليه أن يزكي الذهب، وهكذا من الأمور. الشرع هو الذي يضع النصاب، وهو الذي يقول هذا الذي يجب عليك، من هنا تبدأ، وهذا الذي يجب عليك أن تعتقد به. في مسألة الإمام المهدي عليه السلام يمكن أن نحدد النصاب من خلال مسألة الوحي. يعني الوحي هو الذي جاء بهذه العقيدة من خلال ماذا؟ من خلال القرآن الكريم ومن خلال السنة المطهرة عن النبي وآله الطيبين الطاهرين. وهذه العقيدة ثبتت على نحو القطع عن طريق الوحي المتمثل في هذين المصدرين الرئيسين. القرآن الكريم ثبت العقيدة. أنت قد تقول: كيف؟ أين الآيات التي فيها تقديم هذه العقيدة للمسلمين، فيها تبيان لهذه العقيدة؟ أنا أقول: القرآن الكريم ثبت هذه العقيدة في إطارها العام، في خطها العريض، بتأكيده على مبدأ اسمه الغيب. وأول صفة من صفات المتقين في سورة البقرة: ألف لام، أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. إذا أسس القرآن لهذه العقيدة أن جعل الإيمان بمبدأ الغيب هو أساس لكل العقائد القوية، والعقائد التي قد يهتز الإنسان حينما لا يكون مبدأ الغيب قويا عنده، لأن مسألة الإمام المهدي تعتمد كثيرا على موضوع الغيب. مسألة فيها الجانب الإعجازي واضح وبين. غيبة الإمام من البداية، من بداية كون الإمام حملا في بطن أمه، الجانب المعجز كان مرافقا له إلى هذه اللحظة، وإلى أن يظهر وإلى أن ينتصر ويتمكن من إحقاق الحق وإزهاق الباطل. ستكون كل المسألة مسألة فيها إعجاز، ويجب أن يثبت الإنسان هذه العقيدة من خلال إيمانه بشيء اسمه الغيب. المسألة الثانية: أشار القرآن الكريم في آيات إلى حركة مستقبلية كلية لا جزئية مع نهاية الحياة. قال أن الأرض يرثها العباد الصالحون.
الأرض في نهاية المطاف، في نهاية هذه الدورة الحياتية سيرثها العباد الصالحون. إذن هذا الكلام يتطابق مع مسألة الإيمان بالإمام المهدي الذي سيخرج في آخر الزمان ليرث الأرض ويقيم العدل الإلهي ويقيم حكم الله في معمورته. وآية المن على المستضعفين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ثم جاءت السنة النبوية المطهرة ووضعت النقطة على الحرف بشكل قاطع لا لبس فيه في هذه العقيدة. فالقرآن الكريم مهد لهذه العقيدة وأشار إلى أنها تقوم على مبدأ الإيمان بالغيب بأمور غير منظورة، بأمور ليس للحس قدرة على إدراكها، وإنما يبقى متعلق بما نزل به الوحي وأشارت إليه الرواية في هذا الموضوع. يقول محمد سمير الشاوي في كتابه كبرى الحقائق الجلية في العقيدة الإسلامية، الطبعة الأولى دار المحبة دمشق 96، يقول: خلاصة الروايات التي تحدثت عن المهدي لا تخرج عن كونها أخباراً عن ظهور رجل من المصلحين في آخر الزمان يرفع لواء الحق ويعلي كلمة الحق ويمكن الإسلام، وهو من أهل بيت، يواصل طبعا هذا سني، وهو من أهل بيت الرسول وولد فاطمة البتول. ثم ينقل رواية عن أم سلمة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول: المهدي من عترتي من ولد فاطمة. ثم يخرجه على ضوء كتب إخواننا أهل السنة. ورأي آخر من السنة، يعني كنت قاصدا أن أتي بأدلة إخواننا أهل السنة في مسألة ثبوت هذه العقيدة في كتبهم. يقول الإمام الشوكاني في كتابه التوضيح في تواتر ما جاء في المنتظر والدجال والمسيح، يقول الإمام الشوكاني: الأحاديث الواردة في المهدي والتي أمكن الوقوف عليها يصدق عليها وصف التواتر. وقال في موضع آخر من نفس الصفحة، صفحة 26 لمن يريد أن يتابع ذلك، من كتاب المهدي المنتظر على الأبواب لمؤلفه محمد عيسى داود، أيضا يقول: وجميع ما سقناه بالغ حد التواتر، يعني ينقله جيل عن جيل، رواة عن رواة عن رواة عن رواة، بحيث لا يمكن أن يكون هناك تواطؤ على مسألة أنهم سيكذبون في هذا الخبر، فيكون بمعنى التواتر. طبعا هذا يؤكد الأمر الموضوع الذي تحمله هذه الروايات إذا وصل الأمر إلى حد التواتر. ثم جاءت روايات عن أهل البيت تفصل في هذه العقيدة إلى الحد الذي يجب أن نؤمن به، وما زاد على ذلك سيكون فيه كلام. الآن بعد أن قدمت هذا الأمر، إذن أنا إنسان مؤمن أريد أن أعرف ما هو الواجب علي في عقيدتي في الإمام المهدي، يعني ماذا يجب علي أن أعتقد في الإمام المهدي. يشمل قاسمين للبشرية. شوفوا، مسألة الإمام المهدي عليه السلام حينما ننظر إليها كمسألة كونية سيشترك الكون كله فيها، وحينما ننظر إليها كمسألة إسلامية سيشترك كل المسلمين فيها،
حينما ننظر إليها كمسألة مذهبية سيشترك جميع الشيعة في الخط العريض في هذه العقيدة. وأنت كمؤمن عليك أن تجمع هذه الأمور الثلاثة لتجعل منها هي العقيدة الواجب أن نعتقد هو المقدار الذي يجب أن أعتقد فيه في الإمام المهدي. مصلح عالمي هذا القاسم المشترك بين الكون كامل. كل عقول الناس متوجهة هذا التوجه، وتؤمن إما علنا أو في داخلها أنه بناء على هذا الوضع لا يمكن أن يستمر الكون ووضعه المضطرب هكذا، لا بد وأنه في نهاية المطاف وفي فترة زمنية قادمة سيؤول الأمر إلى استقرار وإلى سلامة وإلى حكم عدل يحكم هذه المعمورة. إذا مصلح عالمي هذا القاسم المشترك بين الناس، من ولد فاطمة من أهل البيت، هذا القاسم بين المسلمين هذا الذي نشترك فيه جميعا، اسمه محمد بن الحسن العسكري المهدي. هذه خصوصية مذهب أهل البيت، وهو الإمام الثاني عشر وحي يرزق، ولد وهو حي يرزق، غيبه الله لحكمة ربانية يظهره الله في آخر الزمان ليصلح المعمورة وليرث الأرض بتحكيم شرع الله فيها. إذا آمن الإنسان بهذا المقدار صحت عقيدته في الإمام المهدي، صحت عقيدته في الإمام المهدي. ما بعد ذلك إن كانت الأمور الجزئية قد ثبتت بالدليل وبالرواية الصحيحة أمكن أن يضيفها إلى هذا الاعتقاد، وإلا هذا كاف أن يبرئ ذمة الإنسان المؤمن أمام الله ويبقيه في الدائرة الشيعية الاثنا عشرية. أكرر: مصلح عالمي من ولد فاطمة من أهل البيت الطاهرين، اسمه محمد بن الحسن العسكري المهدي، وهو الإمام الثاني عشر، مولود وهو حي يرزق. حتى نبين الاختلاف مع إخواننا السنة الذين يقولون سيولد في آخر الزمان. زين، هذا لو خاطبنا سني وقلنا له أنتم من زمان تقولون سيولد، الآن ولد أم لم يلد أم لم يولد؟ يعني هل هو ولد الآن أم لا؟ إن أجاب لم يولد بقى على عقيدته. إن قال الآن هو لا ولد، نقول إذا أنت الآن تشترك معنا في نفس العقيدة، بس إحنا نقول ولد في فترة معينة من صلب الإمام الحادي عشر، وأنتم تقولون سيولد لكنه من أهل البيت، وربما الآن في حساباتهم ربما الآن هو قد ولد، فهذا في عقيدتهم طبعا. الخلاصة: المهدوية عقيدة ثابتة بالدليل الشرعي القطعي الذي لا مجال لإنكاره، ومن خلال الوسائل التي تثبت بها أمور العقيدة الأخرى. كل أمور العقيدة تثبت بأدلة. مسألة الإمام المهدي ثبتت بنفس الأدلة التي ثبتت بها اللي هو العناوين العقائدية الواجبة الكبرى. وهذه العقيدة من أمور الغيب، وكلما كان المؤمن قويا في الإيمان بجانب الغيب كان قويا في هذه العقيدة. أما إذا بدأ يعتمد على مسألة الحسيات، وبعض الأسئلة التي تطرح تدل على خلل في مسألة جانب الغيب، كالسؤال الذي
يعني كيف يتأتى لإنسان أن يعيش هذا العمر الطويل؟ هذا ما يسأل في الإمام المهدي السؤال، هذا ما يسأل في الإمام المهدي. حينما نربط الموضوع بقدرة الله وبأن هذه المسألة تعتمد في أساسها على جانب الغيب وعلى مسألة أنها عقيدة تعتمد على الإعجاز، ينتفي هذا السؤال: كيف يعيش وأين وكيف كيف يعيش الحياة من خلال حركته التي لا نستطيع أن نراها نحن لو حاولنا من خلال الحس أن نجد لهذا الإنسان مكانا أو شخصا لا يمكن لنا أن الوصول إليه إلا بطريق وطريق يأتي الكلام من خلال نقاشكم في هذه المسألة. والمهدي هو النموذج المحمدي الخالص. يمكن أجيب على سؤال الآن قد يطرح: والمهدي هو النموذج المحمدي الخالص في زمن الخلط والخبط، والله أرسل رسوله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وهو من صلب وهو آخر الأوصياء هو المهدي. كما كان النبي صلى الله عليه وآله هو آخر الأنبياء وأرسله الله رحمة للعالمين، إذن سيكون آخر الأوصياء ظهوره أيضا رحمة للعالمين. وعليه كما كان قلب النبي واسعا ورحيما بكل الأمة، بل بكل من كان في جزيرة العرب، رحيما بهم ودودا عطوفا محاولا أن يأخذ بأيديهم إلى الهداية، كذلك سيكون الإمام المهدي في ظهوره هكذا. كان جده رحيما وقلبه واسعا، كذلك سيكون المهدي بهذا المستوى من السعة في حركته. النبي محمد صلى الله عليه وآله ما بدأ حربا، وإنما كانت الحروب نتيجة لوقوفهم أمام مده الذي يجب أن يصل إلى الآخرين. الآن لو كان هناك حق كبير جدا يجب أن يصل إليك، ويأتي شخص ليقف أمامي حاجزا يقول لا، هذا الحق لا يصل إلى ذلك. أنا أرى أن الإنسان ذاك حياته في هذا الحق في الإسلام، في الدين، في التوحيد. وتأتي قريش ويأتي المشركون ليقفوا صدا مانعا من أن يتصل المعارف الإلهية إلى بقية البشر. هنا النبي صلى الله عليه وآله يحاول أن يفتح الطريق لكي يوصل هذا الحق إلى أصحابه، وهذه المسألة التي يحيا بها الناس وإلا بقوا موتى. النبي محمد صلى الله عليه وآله ما خرج مقاتلا، والإمام المهدي أيضا لن يخرج مقاتلا. هذا كلام الإمام المهدي، لن يخرج مقاتلا. وعليه نسمع وتصورات على أنها ستكون قبل ظهور الإمام المهدي، ستكون هناك حرب عالمية سيفنى فيها ثلث العالم ويدمر فيها ثلث ولن يبقى إلا الثلث. هاي كلها تصورات. أو أن الإمام المهدي سيخرج بجيش ويبدأ في القتال وفي الحروب، ويصورون عصر الظهور هو عصر حروب وقتال. الآن القتال لا أحد يتحمله، هذا مو قتال سيوف ورماح، اللي في أرض المعركة فقط هم الذين يبتلون بآثار الحرب. لو تصورنا في عصر الظهور حروب، يعني الدنيا كلها تفنى، الدنيا
الإنسان والبشرية غير مؤهلة لا تتحمل حرب عالمية. البشرية الآن لا تتحمل حرب عالمية، هي حرب داخل دولة لا تتحملها. الآن الذي يحدث في سوريا الدنيا مو قادرة تتحملها نتيجة لآثار هذه المعركة، فكيف بحرب عالمية فيها ما فيها من الأسلحة المدمرة والفتاكة؟ فلا نتصور أيضا أن عصر الظهور هو عصر حروب، لا، عصر الظهور بإرادة الله بقدرة الله وبالإعجاز سيتمكن الإمام من أن يبسط يده على المعمورة. لا نقول بالأريحية وبكل راحة، لا، لكن لا نصور أيضا ذلك العصر على أنه عصر تجيش الجيوش وسفك الدماء وفتح البلدان وفرض العقيدة على الناس. لا إكراه في الدين، هذا مبدأ كان وإلى الآن وسيبقى. ما يمكن أن أكره الآخر على أن يعتقد بشيء، ممكن أخليه يركع وأجعله يسجد، والصوت على ظهره والسيف على رقبته ممكن، لكن هل حينما يركع ويسجد هو خاضع فعلا وخاشع أم خائف ومكره؟ وعليه زمن الظهور لا نتصوره إلا زمن رحمة وزمن بسط للحق على المعمورة بالشكل الذي يريده الله سبحانه وتعالى. الدخول في هذه التفاصيل هو محل النقاش، هو الذي نسمعه الآن أنه أعداد جند الإمام، قادة الإمام كذا وكذا، موزعون في البلدان كذا وكذا، أسماؤهم هي فلان وفلان وفلان. هذا لا يجب أن نعتقد به إلى هذا الحد. تقريبا وصلت إلى نهاية هذه الورقة. أنا اختصرت فيها مراعاة للوقت على أني أبدأ أستمع ونبدأ إلى بعض المحاور التي وصلت ممكن أن نشير إلى الإجابة عليها إن شاء الله.